Problem 26 كمان another drawing problem على triangles. كمان فينا نعمل بال print statement الوحدة يا اما نجمة وحدة يا enter وحدة يا space. As usual خلينا دغري نفوت نطبق نحط ال table حتى نستنتج ال formula. So رح اخذ هيدي ال case. تذكروا انه بهول الاعمال لازم نحط كل شيء عم نشوفه قدامنا، فهون في spaces عم نشوفهم فرح ارسمهم. يعني هون في عندي 1 2 3 4، هون في عندي 3، وهون في عندي 2، وهون في عندي 1. Okay، فاذا تنعبي ال table انا عم شوف spaces، عم شوف stars. وانا برايي كمان من هلا ورايح نحط كمان ال given. شو عندنا given؟ عندنا given ال n، ودائما عندنا given i، هي الشيء اللي بنستعمله بقلب ال loop لانه دائما عم نعمل نحن loop. كم space عم شوف؟ 4 space ات. كم star؟ 1 star. ودائما ال given هي شو؟ ال given هي هون ال n 5. اما بالنسبة لل i فال i دائما بتبلش من ال zero. هون عندي 3 spaces وعندي 2 stars، ال n دائما 5 وال i دائما، وال i عم تزيد 1. هون عندي 2 spaces و 3 stars، ال n دائما 5 وال i دائما عم تزيد وحدة. هون عندي 1 space 4 stars، ال n is constant، ال i is always increasing. وهون كم space عندي؟ هون عندي 0 space، وهون عندي 5 stars، وهون في عندي constant n، وعندي 4. فإذا من هلا ورايح لما بدي احط ال table دائما رح احط ال n وال i، لانه probably رح يلزم لي استعمل ال n وال i بال solution. هلا دورنا نقدر نلاقي relation between the given اللي هن ال n وال i تنطلع these numbers. كم space عندي بكل line؟ عندي 4 3 2 1 0. طيب إذا عندي given n هي 5، كيف فيني أعمل ال 5 تصير 4؟ هي 5 minus 1. طيب هون إذا بعمل 5 minus 1 ما بتطلع 3، فإذا هسه بدها زيادة minus 1 كمان. يعني إذا بدي بلش هون حط بالنسبة لل spaces، هون في عندي 5 minus 1 space، هون عندي 5 minus 1 minus another 1، هون عندي 5 minus 1 minus 2. تتوصل هاي ال 5 لهون هي 5 minus 1 مثل ما عملنا أول مرة، وإسا بدها minus 2. وهون عندي 5 minus 1 minus 3، وهون عندي 5 minus 1 minus 4. Automatically هيدي صارت كمان minus 0. طيب إذا بنطلع مين من ال five؟ ال five هي ال n، ال1 هي constant، ومين من هدول 0 1 2 3 4؟ هدول هن ال i يلي بيطلعوا لي with every for loop. فإذا أنا بدي أطبع كم space بكل line؟ بدي أطبع n minus 1 minus i، أو أحلى أني أكتبها n minus i minus 1 space. فإذا عندي loop بتشتغل n minus i minus 1 مرة، بتعمل print ل space. So طلعت هول. هلا بدي أعرف طلع النجوم. النجوم are very easy، 1 2 3 4 5. شو أقرب شي عليهم؟ أقرب شي عليهم ال i. شو الفرق بيناتهم؟ I plus 1. لما ال i 0 ال star 1، لما ال i 1 ال star 2، 2 3 3 4. فإذا من بعد ما أعمل هال loop عندي loop اللي هي i plus 1 times بدها تعمل print لنجمة، ومن بعدها أكيد في عندي print ل enter. So السطر الواحد هو مجموعة spaces، هالمجموعة قديش حجمها؟ n minus i minus 1 مرة. من بعدها عندي مجموعة stars، هالمجموعة قديش حجمها؟ هالمجموعة حجمها i plus 1 star. من بعدها في عندي enter. هالعملية كم مرة بدي أعيدها؟ هالعملية بدي أعيدها n مرة. فإذا كلهم قاعدين ب loop n times. So العملية بدي أعيدها n times، كل مرة loop n minus i minus 1 space i plus 1 star and 1 enter. برجع بعيد، لو ما بحط ال table مستحيل أقدر أعرف. وهالمرة من هلا ورايح بس بدي أحط ال table لازم أحط كمان ال given اللي عندي إياه اللي هو n، ودائما بعتبر ال i جزء من ال given لأنه ال i automatically بيطلع بس كون عم بستعمل for loop. So once عندي هال structure خلينا دغري نكتبه بال programming. So هون عم بقرا n ال user وعم بطبع enter تيصير شكله احلى. هلا حنبلش. اول شيء عندي 1 big loop تشتغل n times، فاذا loop تشتغل n times يعني i equal 0 i less than n. So for int i equal 0 i less than n i plus plus. شو بدي اعمل بقلبها؟ بدي اعمل loop. كم مرة بتشتغل؟ n minus i minus 1 مرة. فإذا for int j equal 0 j less than n minus i minus 1 j plus plus. كل مرة بدنا نعمل console dot write ل space لأنه هو عم يقول لي بده space. طيب بعدها بدي another loop. كم مرة بتشتغل؟ I plus 1 مرة. فإذا بدها تصير هون I plus 1. عم خليها J لأنه هون J أنا عرفتها بقلب ال for loop، فبس خلص ال for loop الأولانية بتموت ال J، بصير فيني أرجع أعرف وحدة غيرها وما في conflict. okay، هون هلا بدي نجمة، من بعدين بدي وحدة enter. So n minus 1 n minus i minus 1 space i plus 1 star and 1 enter. إذا هلا بعمل run، so 5 excellent، 4 excellent. فإذا زبطت، وأكيد رح خبيه، وفيكم تعملوا download من antif.net.